وصفتي لليوم إن شاء الله رح تكون كيكة المناسبات. رح نعمل مع بعض أطيب كيكة شوكولاتة مع الكريمة الخاصة للكيكة بطريقة جدا سهلة وبسيطة وطعم جدا شهي. تابعوها معي وتعالي نشوف طريقة العمل. أول خطوة هون رح نحتاج 3/4 الكاسة من المي. طبعا عندي هون مي ساخنة ذوبت فيها معلقة كبيرة من القهوة سريعة الذوبان، بخليهم على جنب. الخليط السائل هون رح نحتاج كاسة من الحليب السائل الدافي، نص كاسة من الزيت النباتي، ورح نحتاج كمان هون كاس وربع من السكر. طبعا استخدمت سكر حبيبات. رح نحتاج 3 حبات من البيض. البيض عندي هون لازم يكون بدرجة حرارة المطبخ، وأكيد مع البيض هون رح أحط معلقة صغيرة من الفانيلا البودرة. باستخدام المشبك اليدوي بخفقهم كثير منيح مع بعض. تقريبا عندي هون مدة الخفق دقيقتين. رح أحضر هون للطحين. بالنسبة للطحين هون رح نحتاج كاستين من الطحين. حجم الكاس اللي استخدمته اليوم بالوصفة هو 300 مل. رح نحتاج كاس من الكاكاو، استخدمت هون كاكاو غير محلى. ورح نحتاج معلقة كبيرة من البيكنج باودر، طبعا معلقة مليانة، أنا هون حطيت معلقتين صغار. ومعلقة كبيرة من بايكربونات الصوديوم. طبعا لازم تكون عنا هون المعلقة ممسوحة، يعني ما تعبوها. حطيت آخر إشي ربع معلقة صغيرة من الملح. بالنسبة لبايكربونات الصوديوم هي نفسها الكربونة. رح أحكي ملاحظة بالنسبة للكاكاو، في عنا نوعين، كاكاو بيكون لونه غامق وكاكاو بيكون لونه فاتح. فالأفضل تستخدم اللون الفاتح لأنه الغامق رح يعطي مرار شوي للكيكة. طبعا هون أنا نزلتهم على دفعات، بتنزلوا دفعة بتقلبوها كثير منيح، وبعديها بترجعوا تنزلوا الدفعة اللي بعديها. طبعا بهاي المرحلة الأفضل إنكم تستخدموا المشبك اليدوي. آخر إشي طبعا هاي الكمية اللي ظلت عندي نزلتها وأنا عم بخفق فيها. رح أنزل القهوة سريعة الذوبان. طبعا المي اللي استخدمتها للقهوة سريعة الذوبان هي مي بتغلى، وإذا ما حبيت تذوبوا فيها القهوة برجع لكم، بس نكهة القهوة كثير طيبة مع كيكة الشوكولاتة. رح أورجيكم القوام. هيك عندي القوام ممتاز. هلا هون رح أحضر للقوالب. استخدمت القوالب بحجم 8 سنتي. طبعا قاعدتها متحركة. دهنتها بكمية من الزبدة، طبعا كمية منيحة، وفرشتها كمان بورق الزبدة. الخليط هون راح أقسمه على قالبين. إذا حبيتوا تعملوه بقالب واحد أكيد بيرجع لكم، بس القالبين بيكون أسهل لكم وقت التقطيع، وكمان بتستوي معكم الكيكة كثير منيح. راح أدخلهم فرن على درجة حرارة 180 الرف الوسط. المدة أخذوا مني ساعة إلا ربع. طبعا ممكن تحتاجوا أكثر حسب الفرن عندكم، بس لازم تختبروا الاستواء. بهاي الفترة هون رح أحضر الكريمة. رح نحتاج 500 جرام من الشوكولاتة. نزلت فوقيهم 400 مل من الكريمة. الكريمة اللي نزلتها هي كريمة سخنتها، والشوكولاتة عندي هون كانت بدرجة حرارة المطبخ. رجعت دخلت الصحن الميكروويف تقريبا مدة دقيقة. إذا حبيت تذوبوها بحمام مائي أكيد ممكن. طبعا هيك عندي شوكولاتة بعد ما ذابت منيح بخليها على جنب حتى تبرد. هون عندي التشريبة رح نحتاج معلقتين كبار من الكاكاو مع معلقة كبيرة من السكر. في حال استخدمتوا الكاكاو المحلى ما في داعي انكم تحطوا السكر. ورح أذوبهم هون في المي الساخنة. طبعا لازم تحركوهم كثير منيح حتى يذوب عنا الكاكاو. بخليها على جنب. وهيك عندي الكيك بعد ما طلعته من الفرن. طبعا زي ما حكيت لكم أخذ مني ساعة إلا ربع. لازم تختبروا الاستواء، ممكن تحتاجوا 5 دقائق زيادة. رح أتركه يبرد تقريبا مدة نص ساعة. بعديها شلته من القالب، ورح أشيل هون ورق الزبدة، ورح أتركه يبرد تقريبا مدة ساعة، وبعديها ببلش أقطع فيه. لما تيجي تقطعوا الكيك لازم يكون عندكم الكيك بارد تماما. بالنسبة للتقطيع هون في قالب قطعته 3 قطع وقالب قطعته قطعتين، العدد زي ما بدكم. طبعا هاي الكيكة من الكيكات اللي ممكن تاكلوها لحالها، ما بتحتاج حشوة، طعمها جدا شهي، بس أنا بحب كثير أستخدمها للمناسبات، نكهتها جدا شهية. طبعا هون بعد التقطيع حطيتهم على شبك، تركتهم يبردوا تماما حتى لما أجي أنزل الكريمة إنها مذوب معي. طبعا بالنسبة للكريمة اللي ذوبتها دخلت الثلاجة. لازم تكون عندكم بالثلاجة أقل شي مدة ساعة حتى تكون باردة لما تيجي تخفقوها. أنا كل شوي هون كنت أحركها حتى تكون باردة كلياتها. أهم شي الأطراف لازم تحركوها. هيك عندي طبعا بعد ما طلعتها من الثلاجة زي ما قلت لكم تركتها مدة ساعة. بتخفقوها كثير منيح. هون رح ننزل الأطراف وبرجع بخفقها. طبعا شرط أساسي لازم تكون عنا باردة حتى يصير معكم القوام كريمي.
هاي الكريمة ممكن تستخدموها لأي نوع تزيين كيكات، ممكن تستخدموها لكيكة الفانيلا، وممكن كمان تستخدموها كحشوة وترتبوا الأطراف من برا. طبعا هون أنا وزعتهم في كيس الحلواني، تقريبا عملت 4 أكياس من كيس الحلواني، بيكون أسهل عليكم بالشغل. التجربة هون لازم تشربوا الكيك كثير منيح، وركزوا كمان على الأطراف. عدد طبقات الكيك بترجع لكم، أنا هون ما بدي إياها تكون معاي كيكة طويلة. طبعا لما تيجي تنزلوا الكريمة لازم تحطوا كمية كثير منيحة، وتحاولوا إنها تكون عندكم الكمية متساوية. أنا هون رجعت حطيت شوكولاتة بنكهة الفوريرا روشيه. طبعا النكهة بترجع لكم، ممكن تستخدموا الكريمة لحالها. الفوريرا روشيه هون أنا طحنت شوي من البندق وخلطتها مع الشوكولاتة وحطيتها بين الطبقات. لما تيجي توزعوا الكريمة بكيس الحلواني حاولوا إنها تكون عندكم الكمية متساوية. وممكن تحطوا النكهة اللي بدكم إياها، ممكن تحطوا شوي من التوفي برجع لكم. بالنسبة للكريمة الأفضل تستخدموا الكريمة السائلة، ما تستخدموا الكريمة البودرة، لأنه الكريمة السائلة ما بيكون فيها سكر، بتكون عندكم حلاوة الكريمة معتدلة. هلا هون راح أدخل القالب الثلاجة تقريبا مدة ساعة حتى تجمد عندي الكريمة كثير منيح، وراح أرجع أزينها من برا. طبعا هون راح أحط كمية منيحة حتى نغطي الكيك من برا. طريقة التزيين أكيد بترجع لكم، الشكل اللي انتو بدكم إياه أكيد زي ما انتو بتحبوا، بس أنا اليوم عملت شكل كثير بسيط وأكيد بيزبط مع أي حدا. طبعا هون راح أرتبها من برا، وبعديها راح أرتبها من فوق. الأفضل إنها تكون عندكم هون الكيكة باردة والكريمة باردة. في حال كان عندكم المطبخ شوي حامي بترجعوا تدخلوا الكيكة الثلاجة وبعديها بترتبوها. راح أستخدم كمان هون للتزيين حبيبات الشوكولاتة. حبيبات الشوكولاتة عندي هون كمان محشية في البسكوت. طبعا هون زينتها بهاي الطريقة وحطيت كمية بسيطة، ورجعت هون رشيت على الوجه من فوق كمان كمية من حبيبات الشوكولاتة. هلا هون طبعا الكيك عندي هيك صارت جاهزة، راح أدخلها الثلاجة تقريبا مدة ساعتين لحد 3 ساعات، وأكيد ممكن تعملوها قبل بليلة، بس أنا كانت المناسبة عندي المساء فكانت ساعتين كفاية تماما. هيك عندي طبعا بعد ما طلعتها من الثلاجة منظرها وطعمها ونكهتها جدا شهية. طبعا هاي وصفة لازم تجربوها وتعطوني رأيكم فيها. طبعا هون قطعتها وحبيت إني أورجيكم إياها من جوا. وصفة سهلة بسيطة ممكن أي حدا إنه يعملها، وإن شاء الله رح ياخذ نتيجة أحسن من النتيجة اللي أنا عملتها. وهي وصفتنا لليوم، بتمنى إنها عجبتكم، بتمنى كمان إنه الفيديو عجبكم. إذا عجبتكم الوصفة وعجبكم الفيديو ما تنسوا دعم القناة والاشتراك فيها. يعطيكم ألف عافية. معكم علا طشمان من قناة أطيب الوصفات.